يلا يلا، السلام عليكم، شلون صحتك يا بنتي؟ ان شاء الله تمام. اهلين عمي، يا ميت اهلا وسهلا، تفضل تفضل فوت. اي الله يسعدك يا رب. وينه ربيع وينه؟ ربيع نايم من يوم اللي تجوزنا، نايم هو. نايم؟ لك ربيع، لك ربيع. لا يا الله، كأنه صوت ابي. معقول كون انا ما تجوزت وعم بحلم؟ لا بس هيدا البيت، هاي غرفة النوم. لك ربيع ولا؟ اهلين اهلين ابي، يا ميت اهلا وسهلا، والله نورت. قوم من قبر، تعال عندي، قوم البيس، تعال عندي على السريع. يلا يلا جاي جاي جايك. الله دخيلك، تجوزت وما خلصت، وين روح الصين؟ كأنه هذا معبيه كثير مي هذا. اهلين اهلين والله يا ابي، والله زارتنا البركه، شلونك انت؟ طمنا عنك. والله الحمد لله تمام. البيس على السريع، تعال هات جرن فضي لي اياه، هات شو قصه، خلينا نفضي هذا معبيه كثير مي، انت بينضرب هاد. ايه يلا يلا يلا، يا الله دخيلك بس، دخيلك يا الله بس، دخيلك بس يا الله، دخيلك الواحد شلون بيخلص منه؟ دخيل الله بس. الواحد بيجي لعند واحد تاني نهار عرسه، إيه تاني نهار الواحد بيجي، بعدين هو شو بده بالمصنع، فاضي ولا مليان؟ يلا على السريع، حط الجرن من ايدك، هات مقشي وكريك وتعال عندك، هذا الاسطح كله بده تنظيف على السريع. يلا يلا اجيتك ابي، اجيتك، يلا رح اجيبهم واجي. 2000 years later. شلونك حجي؟ طمنا عنك، شلون صحتك؟ ان شاء الله تمام. والله الحمد لله تمام، نشكر الله الحمد لله. شو صار عندك اولادك ابني؟ اولاد؟ اولاد شو لك ابي؟ لك سمع لي غير مين متجوز، انا منين تجيبوا الاولاد؟ لك شو هالحكي هذا؟ انا لما تجوزت امك من تاني نهار كان عندي انت، تاني نهار جبتك. احا، معقول كنت ابن حرام انا؟ شو عم تقولوا لا؟ ما في شي، عم اقول جو طقس غير جراز عزمك على الحج، واذا فقست بننزل على المسبح باذن الله. شلون من يومين اجيت انا منين؟ امي وينها امي؟ ليش ما جبتها معك؟ امك والله عم تشتري اغراض من عند الزلمه، هلا ليك لحقتنا ليك جاي. ايه يلا هلا بتيجي. ميت اهلا وسهلا. وينكم؟ يا ميت اهلا وسهلا، اهلين امي، تفضلي تفضلي فوتي. طقم صلاة طقم صلاة، شو الوضع؟ ايه هذا اشتريته للطلعه. لا لك امي الواحد بيشتري طقم صلاة للطلعه؟ هلا شو الواحد بيشتري طقم الصلاة؟ بيشتري الواحد للنزله. تفضلي تفضلي فوتي. تضرب ما ابيخك. امي تعالي ورجيك البراد اللي اشتريته، تعالي قبل ما تفوتي. إيه يلا يلا اجيت اجيت. شلون هالبراد امي لقيتي لي اياه؟ ان شاء الله الف مبروك، ان شاء الله بتتهنى يا ابني. الله يهنيك يا امي، بارك لي بعمرك. وينه ابوك؟ ايه ابي قاعد برا، تفضلي تفضلي روحي. يلا ماشي. وينه؟ قاعد عم تشرب شاي مو هيك؟ بلشت الحرب وخلصت وما كنت تعرف تشتري لي براد. ابو ولا امك انت، وين ما اخذتك بتروحي بتنقي بدك اغراض؟ وين ما اخذتك بدك اغراض يلا عم قولي على قامتي. بدك شيء ربيع توصينا بشيء؟ لا والله قاعدين لك ابي، لسه ما شربنا شيء، ما في غير بنشربك فنجان قهوة، اقعد شربك فنجان قهوة. لا انا بدي اروح والله، في زلمه موصي على اغراض بدي اروح اجيبهم من عنده، بدك شيء؟ ايوه يلا الله ييسر امرك يا رب، ابقى عيدها مرق لعنا. يلا السلام عليكم. يا رب دخيلك. مع السلامة مع السلامة يا عمي. لك ايه تذكرت، وينه ربيع وينه؟ ربيع رجع ينام يمكن. فات ينام يلعن عرض النوم. الله بالي جاي. ايه ابي قول لي شو اجيتك؟ لك شو كنت بدي اقول لك نسيت. خلص يلا اذا تذكرت بحكي معك على الهاتف. السلام عليكم. ايه خلص يلا مو مشكلة، بس تذكرت احكي معي على الهاتف. الله ييسر امرك على راسي يا حجي. انا ما عاد امن نوم، خلص رح اضل قاعد هون لحتى يسكر الباب ويروح، مشكلة هاي والله العظيم.